نتاع اليوم يلزمني نطلع البلاص اللي صوروا فيه شوف لي حل. donc شنو باش نعمل؟ L'étape الاولى يلزمني ساعة نسال على البلاصة وين، شكون باش نسال، puisque انا توا بالصدفة نسمع في IFM اللي فما حاتم بالحاج، كيما تعرفوا ديما من ال4 تاع العشية يبدا في الرفماك. donc جيت لهوني باش نشوف كيفاش نجم ندخلوا ونسالوا وين بالضبط، ومن بعديك نمشيو نبداو في عملية البحث. هيا معايا. هوني فما رياض، فما شكون من IFM، وليت بنت الدار عندنا. رياض، ما تنجم نطلع معاك توا؟ اي تفضل تفضل، مرحبا. Normalement هما توا في البلاتو قاعدين يخدموا على رواحهم. نشوف نستنى هكا ال pause نتاع الموسيقى وندخل نسالو ترى شوفوا est-ce que باش يعطيني indice سهلة ولا indice غلطه. وصلنا توا و apparemment فما موسيقى، donc نجمو ندخلوا ونشوفوا حاتم بالحاج وين. انا هلا mademoiselle défi. عسلامة، شنو احوالك؟ سلامة. Ça va؟ Ça va. انا جيتك على حاجة توا. فلوس ما عنديش. لا مش فلوس. انت خدمت bien sûr سيناريو نتاع شوف لي حل، donc انت اكيد عندك علم بالبلاص اللي تصور فيه المسلسل. البلاص اللي تصور فيه هاي. Donc باش تعطيني l'adresse. عرافه وذي البلاص الجديد عاود. لا باش تعطيني l'adresse صحيحه، خاطر défi اليوم يا نطلع البلاص يا نخرج من l'émission. L'adresse في الشرقية، اما مش بلاص، dépôt décor كله هذاك الكل لوح. معناها هذاك مش في centre-ville؟ هذاك في الشرقية في استوديو. شرقية واحد ولا شرقية اثنين؟ واحد. وين بالضبط بحذا شنو؟ بحذا دار تويوتا، بيب تويوتا. الدورة كيف كي نوصل لغادي وين؟ ريت دار مرسيدس وراها. كلهم pub هذوما تقول فيهم. تيت فما واحد يبيع ساندويتشات غاديك معروف. هذيك واحدة زرقاء. ياك براكة وحدها. اي وين غاديك؟ غاديك بحذا الشرقية، اسأل هذاك نتاع الكسكروتات خاطر كان هو يوكل في l'équipe، donc هو طيان نعطيك. ماني نمشي نتاع الكسكروتات اللي كان خلط عليه توا، خاطر déjà من بعد ال4 نصور. صعيب شوية. Défi هذا. اي هذا défi. Désolé ما فماش بلاص، c'est un décor معناها. ما يسالش نصور على الاقل بلاصة قاعدة بطحه نصورها، المهم لازمي 20 secondes يتردوا يا جماعة. هاي bye bye. طلعت الحكاية اصعب من اللي كنت نتصور. وصلت للشرقية وهذايا الكشك اللي normalement كان يحضر في الساندويتشات للجماعة وقت tournage شوف لي حل مسكر. احنا توا قربنا شوية l'indice اللي عطاهولنا حاتم، خاطر عطانا 3 indices. L'indice الاولاني لقيناه مش موجود جملة، الراجل سكر. هذا l'indice الثاني باش نسال شكون عنده برشا يخدم هوني، فما برشا كليب ويتعاركوا زاده، ما نصورهم. انا نخاف برشا من الكليب. يخزروا لي. لا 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 لازمني لا ما نجمش نصور انا، راهو ما نجمش نصور هكا لما يمشيو الكليب. ما نجمش نمشي غاديك نتحصر، ما نجمش. في ضمانتك عبير، هيا يا ماما امشي وسبقوني. مسكرة كل شيء مسكر في الشرقية. تعرفش البلاصة اللي صوروا فيها شوف لي حل هوني؟ لا ما نعرفش ولا ما نعرف. فما حاجة لهنا. عسلامة، توا شنو باش نعملوا؟ يا عبير شنو باش نعملوا؟ الدنيا ولات لي عبير واحنا في الشرقية. كل شيء مسكر. عسلامة، أنا نفركس على حاجة. كان تعرف وين صوروا شوف لي حل هوني، خاطر البلاصة اللي صوروا فيها شوف لي حل وعملوا فيها الديكور نتاع البلاصة هذيك هوني. نوصلك ليه؟ تحكي بجدك؟ بالحق وين؟ البنية هذيك؟ البنية ال panneau هذاك؟ ايه ثم خربة كي تبدا عتيق مرسى طايحة تو. ايه هذيك وصوروا فيها خربة طايحة. هاك البنية تو مطيحين يعاودوا في الديكور نتاعها. ايه هذيك صوروا فيها. نقول لكم يعني وصلنا وين قالنا الراجل نمشيو، فما هنايا دوره نجمو ندوروها نشوفوا est-ce que فما اللي يحكي عليه صحيح ولا لا، خاطر normalement هوني كياس فما autoroute. معناها est-ce que c'est normal كلهم كانوا يجيو يمشيو هكا في الطريق هذا. الراجل دلني على الطريق الغلط ولا قريب نشك في الحكاية، خاطر الكل ما فما حتى شيء، كاين فما اوتيل هكا. خلينا نشوفوا هذه. هيا ريتوهم شبابك صغيرين، شبابك هذوكم. هذا هو local. Enfin هذا هو، وهذه هي البلاصة. ويا وليد كان مش مصدقني، أنا عندي حل. ريتها البلاصة هذه اللي صورناها، صور مليح l'entrée باش نوريوها البلاصة هذيا، نوريوها لحاتم بالحاج ولا كمال التويتي ولا أي واحد من اللي يمثلوا في شوف لي حل، وهو اللي باش يعطينا ال confirmation هذه صحيحة ولا لا. أنا توا في IFM، هذا ثاني نهار في ال tournage. جيت لحاتم بالحاج باش ن confirmer معاه البلاصة صحيحه ولا لا. جبت له تابليت وفيها الفيديو اللي صورته البارح، ان شاء الله نكونوا طلعناها. باش نوريك توا الفيديو، انت تقول لي طلعناها ولا ما طلعناهاش. ترى donc هذيك من تالي، هذه على طريق المرسى. خرج لكش ذيب من غادي؟ خرجوا لي كليب وخرجوا لي وحوش. هذيك هي من تالي صحيحه معناها. هذيك confirme الوليد تقول له راهي البلاصة صحيحه وراهي هي اللي ربحت ال défi. وليد البلاصة صحيحه وهي اللي ربحت ال défi وتنجموا تعملوا عليها. برافو. عايشك سي حاتم. تشاو. تشاو. Donc البلاصة صحيحه وانا ربحت ال défi وتعبي ما مشاش خسارة. Bye. يعطيه الصحة سي حاتم الحاج اللي وسع باله مع لاله هالة. مش أنا يعطيني الصحة. يعطيك الصحة. أنا جيت مش نقول يعطيك Finalement هذاك الديكور. Finalement للناس اللي يستناو في الحكاية هذه، راهو كله ديكور وكله لوح، والبلاصة قاعدين يعاودوا في ديكور واحد آخر، الحكاية أخرى. باش يعملوا سيت كوم آخر ولا مسلسل آخر غاديك. البلاصة هذيك قاعدين يكريو فيها les boîtes production اللي قاعدين يعملوا.